بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار، علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن، علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. في ختام سورة المزمل قال تبارك وتعالى: إن هذه تذكرة، أي هذه السورة بما فيها من هذا الوعيد الشديد للمكذبين تذكرة تذكرهم بوعيد الله تبارك وتعالى، وأن وعده حق، وأنهم يجب أن يتقوه تبارك وتعالى. فقد قال الله تبارك وتعالى لهؤلاء المكذبين: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. بفاء التعقيب: لما عصى رسول الله وهو موسى أخذناه، أي فرعون، أخذا وبيلا شديد، وأخذ الله تبارك وتعالى للكفار شديد، إن أخذه أليم شديد، فقد أغرقه الله تبارك وتعالى وجنده في البحر. فكيف تتقون أيها المكذبون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ إن كفرتم بالله تبارك وتعالى كيف تتقون؟ كيف تحمون أنفسكم من يوم يجعل الولدان شيبا لصعوبته وتهاويله وشدته وطوله العظيم؟ السماء منفطر به، هذا اليوم يوم القيامة، السماء القوية الشديدة تتفطر من شدة هذا اليوم، فكيف بالإنسان الصغير الضعيف؟ كان وعده مفعولا، كان وعده، وعد الله تبارك وتعالى مفعولا، لا يمكن أن يعد الله تبارك وتعالى ويخلف الميعاد، إن الله لا يخلف الميعاد. فهذا اليوم الذي وقته الله تبارك وتعالى لجمع الخلائق ليحاسبهم يوم حق، لا بد أن يكون، هذا وعد الله تبارك وتعالى ولا بد أن يكون، إن وعده كان مفعولا. ثم قال: إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا، لا عذر له بعد ذلك، وهذا الطريق قد وضح وسلك إلى الله تبارك وتعالى. ثم إن الله تبارك وتعالى بشر عباده المؤمنين أولا بأنه قد أبصر قيامهم بعد أن نزلت هذه السورة وفيها قيام الليل ونشأة الليل، قيام الليل بشدته ووطأته، الله تبارك وتعالى خفف عنهم وبين أنه سبحانه وتعالى قد رآهم سبحانه وتعالى، يراهم ولا يضيع أجر عنده سبحانه وتعالى. إن ربك يا محمد يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه، هذا أولا شهادة من الله تبارك وتعالى لرسوله، وبأن أنه يعلم هذا. وفيه المؤمن عندما يعلم أن الله تبارك وتعالى مطلع على أمره، وأنه مطلع على عبادته، إذن لا تضيع، وأن الله تبارك وتعالى معه، وأنه قد كان شاهدا سبحانه وتعالى.
إن ربك يعلم أنك تقوم، اللي هو قيام الليل، أدنى من ثلثي الليل، أدنى أقل من ثلثي الليل ونصفه أحيانا وثلثه. وقد كانت قيام النبي صلوات الله وسلامه عليه بين هذين، بين الثلث إلى الثلثين، الثلث كحد أدنى والثلثين كحد أعلى لقيامه صلوات الله وسلامه عليه، إلا ما كان يعني من العشر الأواخر من شهر رمضان، فإن النبي كان يحيي الليل كله في هذه العشر ابتغاء ليلة القدر. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. شهادة من الله تبارك وتعالى رسوله أن طائفة جماعة من الذين مع النبي صلوات الله وسلامه عليه وآمنوا به قد كانوا يقومون هذا القيام. فقد كان لكل أحد مسجده وقيامه، وكان هذا القيام كذلك دعوة، كما جاء في حديث يعني أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها في قيام أبي بكر بالصلاة في مكة، وأنه يعني قام عليه الكفار لأنه اتخذ مسجدا وكان يقوم فيه ويقرأ القرآن ويبكي، فيجتمع عليه يعني الناس والنساء والأطفال يعجبون من أمره، حتى إنهم آذوا أبو بكر هذا، وهاجر أبو بكر يعني من مكة قاصدا أن يخرج إلى الحبشة، فلقيه عبد الله بن الدغنة سيد القارة وقال له: لأين أبو بكر؟ فقال: إن قومي قد آذوني وإني أريد أن أسيح في أرض الله أعبد ربي. فقال له: والله لما لي مثلك مترك، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتعين على نوائب الحق. ثم قال له: ارجع وأنت يعني في حمايتي، أنا أجيرك. فرجع معه، وجاء عبد الله بن الدغنة وجاء إلى قريش وقال لهم: والله مثل أبي بكر لا يخرج ولا يخرج، إنه لا يقري الضيف ويحمل الكل ويعين على نوائب الحق. قال لهم: هذا رجل يعني من أهل الخير والإحسان، كيف لمثل هذا أن نترك؟ فقالوا: يعني نقبل يعني إجارتك له، ولكن يعني مره فليصلي في داخل بيته. فقال عبد الله بن الدغنة: إن يعني لأبو بكر يعني قد يعني أجرتك، ولكن شرط القوم عليك ألا أن تصلي داخل بيتك. فقبل أبو بكر هذا الشرط وصلى داخل بيته. تقول أم المؤمنين: صلى ما شاء الله أن يصلي. ثم رأى أن يعني يجعل يعني أن يتخذ مسجدا في فناء داره، حيط فناء الدار اللي هو خارج ديت، وخرج يصلي فيه. فلما خرج تقاطر عليه يعني النساء والولدان يسمعون لقراءته، وكان طبعا الكبراء يوصون أنفسهم ألا يسمعوا يعني مجرد سماع للقرآن، وقالوا: لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. وكان بعضهم سرا يذهب لسماع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم، ثم إذا التقوا يعني يقول بعضهم لبعض: إياكم أن تأتوا وتسمعوا لشيء من هذا القرآن. بل إنه كان من شدة يعني تنفيرهم من يعني الناس أن عمرو بن الطفيل الدوسي رضي الله تعالى عنه، وهو سيد في ديت، لما جاء ظلوا يحذروه من النبي، يقول: حتى أخذت كرسفا قطن فوضعته في أذني خشية أن يعني تبدر كلمة من النبي إلى أذني، يعني فتحول وأسحر، كما كانوا يسمون أنه يعني يسحر الشخص. فالشاهد أن أبو بكر قام، لما قام يصلي قامت قريش وذهب وأرسلت إلى عبد الله بن الدغنة وقالت له: يعني لا نحب أن نخفرك، ولكننا لن نرضى بتاتا أن يعني يصلي أبو بكر في فناء بيته، فإما أن يعني يلتزم بما يعني التزمنا لك أن يصلي في داخل بيته، وإلا يعني فإن يعني سنمنعه. فجاء عبد الله بن الغنة وقال له: إن قومك تعلم أن قومك قد شرطوا يعني علينا هذا الشرط، فإما أن تقبل بشرطهم وإلا أن ترد علي جواري. فقال له: أرد عليك جوارك ويعني أبقى في جوار ربي سبحانه وتعالى. ورد عليه جواره بكر.
الشاهد من هذا أن طائفة من أصحاب النبي صلوات الله وسلامه عليه كانوا يقومون الليل بأمر الله تبارك وتعالى كما أمر الله عز وجل، والله هنا يشهد لهم. قال الله تبارك وتعالى: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك يقومون، يعني هذا القيام لله تبارك وتعالى يعني في بيوتهم أو مجتمعين بعضهم، وكان بعضهم كذلك يصلي يعني في الشعاب والوديان بعيدا عن أعين الكفار، وذلك أن الكفار لم يكن يعني كانوا يغضبون أشد الغضب أن يجدوا مسلما يعني قائما من الليل يصلي. وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. يقدره تقديره أنه يزيد من هذا وينقص من هذا، يعني وقت الليل في ساعات الليل في الشتاء وساعاته في الصيف، وهم مطلوب منهم أن يقوموا بين هذين الوقتين من الثلث إلى الثلثين. الله تبارك وتعالى هو يقدر الليل والنهار اللي هو مقادير يعني هذه الأوقات، وكذلك هو يقدرها بمعنى أنه يخلقها سبحانه وتعالى وينشئها. علم أن لن تحصوه، علم الله تبارك وتعالى أن لن تحصوا هذا القيام، يعني في كل ليلة تقومون كما أمر الله تبارك وتعالى. هذا فرض عليهم أن يقوموا ما بين ثلث الليل إلى ثلثيه طيلة حياتهم. علم الله سبحانه وتعالى أن لن تحصوه، علم أن لن تحصوه فتاب عليكم من إيجاب هذا، فاقرأوا ما تيسر من القرآن. فجعل هذا يعني أن يقوموا بما يتيسر لهم من القرآن دون أن يكون هذا في حدود هذه الفترة الزمنية، يعني ما بين ثلثي الليل إلى ثلثيه. فاقرأوا ما تيسر من القرآن لكم، والذي تيسر يعني بدون صعود بدون تكلفة وبدون أن يكون هذا. فلو قرأ يعني ولو الوتر، قد جاء في السنة أنه بعض الصحابة كانوا يوتروا يعني من الليل بركة، بعضهم قد يوتروا بثلاث، والوقت لم يحدد لهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أوتروا يا أهل القرآن. فيقرأ ما تيسر من القرآن يعني لهم حفظه والقيام به. وكان بعض الصحابة رضوان الله عليهم يقومون بالسورة الواحدة من القرآن، كما قام بعضهم بتبارك وقام بعضهم بسورة. وقام النبي صلى الله عليه وسلم يعني أحيانا يجوز هذا، قام النبي بليلة في ليلة كاملة بآية من كتاب الله تبارك وتعالى واحدة، وهي قوله سبحانه وتعالى: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. كلمة عيسى عليه السلام، ما حكاه الله عن عيسى أن عيسى يقوله يوم القيامة عندما يستشهده الله تبارك وتعالى على قومه، فيقول بعد ذلك: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. فقام النبي بها وهو يبكي صلوات الله والسلام عليه. فاقرأوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى، يعني أن من رحمة الله تبارك وتعالى والسبب في رفع الوجوب إلى وبقاء على الاستحباب أن سيكون منكم مرضى، والمريض يعني يشق عليه قيام الليل. وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. يضربون في الأرض، الضرب في الأرض هو السفر فيها، وسمي ضربا لأنه كأن المسافر يضرب الأرض بقدمه وهو يعني خارج، وهذا يعني تعبير لكناية عن يعني السفر في الأرض. يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله بالتجارة وغيرها، تجارة الاستجلاب للعمل، فيخرج يعني من بلده إلى مكان آخر ليتاجر أو يجلب أو يبتغون من فضل الله من رزقه وإنعامه سبحانه وتعالى الدنيوي. وآخرون يقاتلون في سبيل الله، يعني علم الله تبارك وتعالى أن منكم آخرين سيقاتلون في سبيل الله، والمقاتل في سبيل الله يعني قد يشق عليه أن يبقى في ليله قائما بالصلاة، وكذلك في نهاره أو في ليله قائما بالجهاد، فإن القتال يعني يشغل يعني عن قيام الليل وملاقاة العدو، بل قد يشغل القتال كذلك عن الصلاة الواجبة. ولذلك خفف الله تبارك وتعالى الخمس صلوات إلى صلاة الخوف أو الجمع بين الصلاتين أو الصلاة بالمسايفة.
وهو أن يصلي، قال فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، يعني وأنتم راجلين صلوا وأنتم راجلين على أرجلكم أو راكبين. فالجهاد، الجمع بين الجهاد وبين قيام الليل سيكون شاق، ولذلك قال جل وعلا إنه سيكون منكم يعني آخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه. نزول هذه الآية وأن يذكر الله تبارك وتعالى أنه سيكون من المؤمنين من يقاتل في سبيل الله، هذا يعني من دليل على أن هذا القرآن من عند الله تبارك وتعالى، فإن هذا غيب وقع كما أخبر الله تبارك وتعالى به، وهذا الغيب لم تكن له في وقت نزول هذا القرآن يعني معطيات ودليل قائم. فإنه من كان يعني يمكن أن يتصور بأن هذه الفئة القليلة مع النبي صلوات الله والسلام عليه المستضعفة التي لا تستطيع أن تقوم الليل، لا يستطيع الشخص منهم أن يصلي في بيته قياما بالليل ويقرأ القرآن، لأن الكفار يمنعونه من هذا، وهذه سطوة الكفار عليهم على هذا النحو. وهذا رجل كأبي بكر كان يحمل يعني كلهم ويقري ضيفهم ويعين على نوائب الحق وينفع الناس، لكنهم لم يتركوه، وإنما يعني عاقبوه وجعلوه يفر بدينه حتى أرجعه عبد الله بن الدغنة. وهذه يعني الذين آمنوا كلهم لاقوا الأذى. هذا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه هاجر بزوجته إلى الحبشة، وهو رجل تاجر له مكانته يعني من بني عبد شمس وله يعني عصبته، لكنهم لم يمكنوه لأنه مسلم، لما مكنوه وأخرجوه. فمن كان يتصور في هذا الوقت الذي يعني الكفار بعنجهيتهم وعصبيتهم وقوتهم وغطرستهم وبطشهم للمؤمنين أنه سيأتي وقت يكون لهؤلاء المؤمنين قوة، وأنهم سيقاتلوا في سبيل الله. هذا أمر لا شك أنه يعني كل المعطيات الموجودة لا يمكن أنها يعني تخبر بمثل هذا. فهذا إخبار غيبي. نزول هذه الآية على النبي صلوات الله والسلام عليه، وهي بعد سنة، هذا بعد سنة فقط من نزول أولها. الآية نزلت بعد سنة كما قالت أم عائشة رضي الله تعالى عنها: نزل يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، وحبس الله آخرها سنة، قام المسلمون حتى تفطرت أو حتى ورمت أقدامهم، ثم إن الله تبارك وتعالى خفف هذا عنهم بقوله: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل. فمن كان يعني يمكن أن يتصور أنه سيكون هناك من المؤمنين من يجاهد في سبيل الله، فهذه كان يكفي نزول هذه الآية، وهذه أنها تكون دلالة واضحة للكفار على أن هذا القرآن من عند الله تبارك وتعالى. وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه. اقرأوا أيها القائمون يعني بالليل ما تيسر منه، ما تيسر من هذا القرآن. ويمكن أن يقوم الإنسان ولو بسورة من السور الصغار، قل هو الله أحد، أو بالمعوذتين. قام بعض الصحابة يعني بسورة تبارك، وقام بعضهم بكذا يكررها، يعني لا بأس بتكرير يعني هذه السورة، وهذا ما تيسر من القرآن. فاقرأوا ما تيسر منه. ثم قال جل وعلا: وأقيموا الصلاة مطلقا. ولم تكن طبعا عند نزول هذه قد نزلت يعني الصلوات الخمس، فإن الصلوات الخمس لم تفرض إلا في الإسراء، والإسراء إنما كان قبل الهجرة، قبل هجرة النبي بسنة صلوات الله وسلامه عليه، وهذه إنما كانت يعني بعد سنة من بعثة النبي صلوات الله وسلامه عليه، أي أنها يعني بعد 8 سنوات حتى فرضت الصلوات الخمس. فالصلوات التي يعني كان يصلى، قيل إن المسلمين كانوا يصلون 3 صلوات فقط يعني في النهار، وكانوا المفروض صلاة الليل. وأقيموا الصلاة، أقيموها، إقامتها هي تعديلها، أن تكون قائمة، ولا تكون الصلاة يعني قائمة مستقيمة إلا
يعني باستيفاء شرائطها وكذلك إقامة أركانها. فاستيفاء شرائط الصلاة من شروطها الطهارة، لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ، وكذلك نظافة الثوب، بعد عن النجس والدنس، وكذلك نظافة البدن ونظافة المكان. وكان من رحمة الله تبارك وتعالى أن جعل لهذه الأمة الأرض كلها مسجد. كان من قبلنا يصلون في المسجد فقط وفي البيع، لكن الله تبارك وتعالى جعل لهذه الأمة الأرض كلها مسجد وتربتها طهور. فهذا من شرائطها هذه الطهارة الكاملة للمكان وللبدن وللثوب، والوضوء المشروع الذي شرعه الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. كذلك في الصلوات الخمس لا بد من دخول الوقت، فالصلاة قبل الوقت تعتبر باطلة، وكذلك عدم تأخيرها حتى يخرج وقتها، فإن من أخرها عامدا حتى يخرج وقتها لا يلحق، خلاص انتهت منه وراحت. كما قال النبي: من أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر. فدل على أن من ترك صلاة العصر حتى غربت الشمس لا يدرك صلاة العصر، وإن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، فلا بد من إيقاعها في الوقت الذي حدده الله تبارك وتعالى شرعا، وليس بمعذور إلا النائم والناسي فقط. كما قال النبي: من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها لا كفارة لها إلا ذلك. فهذا فقط عند النوم والنسيان. أما العمد فإنها من تعمد الصلاة حتى يخرج وقتها ذهبت منه، والنبي يقول: من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. فالذي يترك صلاة العصر، وقيل إن هذا ليس خاصا بالعصر، إنما العصر مثل الظهر، وإنما قد ينص على العصر لشرفها ومكانتها، كما قال تبارك وتعالى في صلاة العصر: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. الصلاة الوسطى الفضلى وهي صلاة العصر، كما قال صلوات الله والسلام عليه: حبسونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر ملأ الله بيوتهم وقلوبهم نارا دعا على الكفار يوم الخندق. وذلك أن المسلمين كانوا محصورين ولا يستطيعون أن يفارقوا أماكنهم في القتال حول الخندق، حتى إنه لم يستطيعوا أن يصلوا العصر بعضهم إلا بعد المغرب. فقال عمر: والله يا رسول الله ما صليتها إلا بعد المغرب. فدعا النبي عليهم وقال: حبسونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر ملأ الله بيوتهم وقلوبهم نار. فأقيموا الصلاة أقيموها باستكمال شرائطها، وكذلك باستكمال أركانها. لا بد أن أركان الصلاة تقام، فإن من صلى وهدم ركن من أركانها لا تقبل، كما قال النبي لمن لمسيء صلاته الذي لم يكن يطمئن في صلاته، قال له النبي: صلي فإنك لم تصلي. جاء رجل دخل المسجد فصلى، ثم جاء النبي فسلم عليه، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: وعليكم السلام، رد عليه السلام، ثم قال له: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. فرجع فصلى كصلاته الأولى، ثم عاد إلى النبي فقال له النبي: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. فرجع مرة ثانية صلى، ثم عاد إلى النبي فقال له النبي: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. ثم قال: والذي بعثك بالحق لا أحسن غير هذا فعلمني، أنا ما أحسن إلا هذه الصلاة التي كررها 3 مرات، والنبي يقول له: عيدها مرة ثانية، لم تصلي. فقال له النبي: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ بفاتحة الكتاب، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم اجلس حتى تطمئن جالسا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. فقال: لابد من إعطاء الركن، كل ركن ديت. فركن القيام لابد أن يستمر، القيام الأول هذا مع الفاتحة. ركن الركوع لابد أن يركع ويطمئن راكع، حتى يطمئن ويأتي عظامه تستقر
مع صفة الركوع، وصفة الركوع أن يكون الظهر والرأس مستقيم بخط واحد. قال له ثم ارفع حتى تعتدل قائمة، وهو حتى يرجع كل فقرة من فقار الظهر إلى مكانها. ثم قال له ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، فلا بد أن يسجد حتى يطمئن ساجد. وعلى السجود على سبعة، أمرنا أن نسجد على 7 أعظم، والنبي أشار إلى الجبهة، هذه واحد، وإلى اليدين والركبتين والقدمين. فهذه كلها لا بد من استكمال أيضا أركان الصلاة حتى تكون الصلاة قائمة. فقول الله وأقيموا الصلاة، أقيموها كما علمتم وكما بينها النبي، وقال النبي صلوا كما رأيتموني أصلي. وكان النبي يعلم الصلاة تعليم بالنظر. فقام للصحابة صلى، قام بهم صلى، ثم صلى وهو على المنبر صلى الله عليه وسلم، كبر وقرأ وركع وهو على المنبر، ثم رفع وهو على المنبر، ثم رجع القهقرة حتى نزل من على المنبر، ثم سجد، ثم جلس، ثم سجد، ثم جلس، ثم صعد المنبر فأراهم كيف يصلي. المهم أن النبي أراهم كيف يصلي، علمها الصلاة تعليم عملي، وهم ينظرون إليه صلوات الله والسلام عليه. فلا بد من إقامة الصلاة على هذا النحو. فإذا ليس كل من صلى فقد صلى. والله تبارك وتعالى دائما في كتابه في أمره يقول وأقيموا الصلاة، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. إيتاء الزكاة إعطاؤها، وسمي هذا إخراج المال زكاة لأنه طهر للمال. أو المال هذا الذي يكون في حق الله يبقى نجس، يبقى محرم، ما دام لسه حق الله ما خرج منه يبقى كل المال محرم. فلا بد من إخراج حق الله تبارك وتعالى من المال، فيزكو هذا، يصبح الباقي هذا حلال يجوز. أما من يأكل المال كله الذي لم يخرج منه الزكاة، هذا المال حرام، لأن حق الله ما خرج منه، فيبقى هذا مدنس. لا بد من إخراج حق الله تبارك وتعالى فيطهر المال. فالزكاة طهرة للمال وطهرة للمزكي، لأنها تطهر قلبه. أولا إنه ممتثل لأمر الله، عابد لله تبارك وتعالى، طهر قلبه أن هذا حق الفقير والمسكين، حق الله في ماله، وأن الله أغناه وممكن أن يفقره، فالله هو الذي بيده العطاء والمنع سبحانه وتعالى. فيمكن أن تكون أنت محل الفقير، والفقير هذا محل الغني، فأحمد الله تبارك وتعالى أن أعطاك المال لتخرج منه حق هذا، وممكن أن تكون هذا ولا هذا ابتلاء من الله تبارك وتعالى، إذن آتيه. فالزكاة سميت زكاة لهذا، أنها تطهر قلب صاحبها. ثم قال جل وعلا وأقرضوا الله قرضا حسنا. هذا كلام يقطع القلب، أن الله تبارك وتعالى يأمر عباده أن يطيعوه ويجعل هذا الذي يعطونه سبحانه وتعالى قرض. هذا كلام يقطع قلب المؤمن. كيف يكون قرض والله هو الغني سبحانه وتعالى، ولكنه يطلب الطاعة من عباده على صورة القرض، أني سلف لي وأنا أعطيك، أنت تقرض الرب سبحانه وتعالى. أقرض الله قرضا حسنا بالإنفاق في سبيله، فهذا أمر عظيم جدا. وأقرض من الله الغني سبحانه وتعالى قرض حسن لن يضيع، بل هو في الصون. ثم وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. الذي تقدمه لنفسك، الله ليس في حاجة إلى أحد سبحانه وتعالى، هو الغني. تجدوه من خير، أي خير ولو ذرة منه تجدوه عند الله هو خيرا. الحسنة مع 10 أمثالها إلى 700 ضعف، الأضعاف كثيرة. وأعظم أجر، أعظم أجر ما في طبعا لا مقارنة بين دينار يدفعه الإنسان وبين ما يحصل عليه من الجنة في مقابل هذا الدينار. ما لا مقارنة بهذا. الدينار ممكن أن تشتري به طعام تأكله مرة واحدة، أما أن تشتري به موقع في الجنة دائم، أكلها دائم وظلها، هذا أمر لا يمكن أن يكون هذا، ليس ثمنا له. الجنة ليست ثمن لهذا الذي فعلته. فكل فعل الإنسان لا يساوي ما عند الله تبارك وتعالى. هذا أعظم أجر وهو من الله تبارك وتعالى. واستغفر الله أيها العباد إن الله غفور رحيم. استغفر الله عن التقصير، عن تقصيركم في حق الله، أن الإنسان ما يستطيع أن يقوم بحق الله تبارك وتعالى كما ينبغي لله. ولذلك كان كثير من السلف يصلي الليل كله ثم يقول سبحانك ما عبدناك حق عبادتك ولا رجوناك حق رجائك.
استغفر الله تبارك وتعالى لذنوبكم تقصيرا في العبادة ويعني فعلا للمعاصي. أستغفر الله تبارك وتعالى لي ولكم من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم سبحانه. بهذا تنتهي هذه السورة، سورة المزمل، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.